السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. الوغ نشارك معكم هاد لي غاتو غزالين ما غزالين، تيقوني كيذوبوا في الفم. أه كنتمنىكم تكونوا جربتوا دوك لي غوسيت اللي عطيت لكم وقلت لكم ديروهم وعيديكم مغمضين، وكنتمنىكم لان انا متيقنه برا الريزولتا غادي تلقاوه مزيان. بون هادي هانتوما شوفوا كي رطبه كتذوب في الفم كي قلت لكم. هادو سون دي غاتو بالحامض اللي محبين الحامض. انا من عشاق الحامض بمعنى الكلمه. في داري الوحيده اللي بنيتاتي ما عندهمش مع حتى راجلي ما عندهمش مع الحامض، مي انا كنحماق عليه. لا هو ولا الشوكولات هما لي غاتو ديالي بريفيري بالحامض وبالشوكولا. بون نشارك معكم المقادير، ما تيقوني شي حاجه عاوتاني. سمحوا لي كنقولها دائما راقيه، فعلا راقيه وفين. غزاله غزاله تبارك الله، جربوها كنتمنى. نبداو ان شاء الله بالمقادير. هنا فيه 250 غرام ديال الريكوتا، 230 غرام ديال السكر، 250 غرام ديال يوغورت دانون يوناني 0% ديال الدسم، القشره ديال الحامض ديال جوج حامضات والعصير ديالهم، 8 غرام ديال الخميره ديال الحلوى، وثلاثه ديال البيضات، و120 غرام ديال الدقيق. صافي. الوغ نبداو بمشيئه الله، بسم الله. الوغ درت هنايا في الصلادي درت فيه 3 البيضات، قبصه ديال الملحه، وكاس ونص ديال السكر، لان عبرت 230 غرام ديال السكر عبرتهم في كاس العنبه، حيت واحد السيده في تعاليق قالتها ليا، كتبتها ليا. بون من هنا لقدام ان شاء الله غادي نحاول ندير بالعنبه بالغرام وبالعنبه ان شاء الله. بون درتهم ثلاثه بهم هذوك المقادير، وبديت كنخدمهم مزيان بالباتور حتى كطلع كيدخل ليه في وسط لاباط، وكطلع يطلع الخليط وكيرجع بيض شي شويه. من بعد عاد باش كنزيد كنحك داك جوج حامضات وكنعصرهم. هانتوما غادي تشوفوا. من بعد غادي نزيد دوك جوج حامضات وداك القشره ديال الحامض، ومن بعد غادي نزيد الريكوتا، ونزيد اليوغورت. البنات اللي ما عندوش اليوغورت اليوناني يدير جوج دانونات اسميتهم مسوسين. هانتوما من بعد هانتوما الخليط شتوه طلع. من بعد كنزيد زدت عليه سميتو القشور ديال جوج حامضات، وهانتوما غادي تشوفوا من بعد العصير ديال الحامض ديال دوك جوج حامضات وخدمتهم. هنايا منين درت قشور ديال الحامض كي قلت لكم، زدت عليهم هذاك الريكوتا كي قلت لكم 250 غرام ديال الريكوتا، و 250 غرام ديال اسميتو دانون يوناني. اللي ما عندوش دانون يوناني يقدر يدير 250 غرام ديال دانون مسوس. صدقوني كيرطب اسميتو لي غاتو كيجي غزال. جربوه وانتم غادي تشوفوا، ما بلا ما نشكر لكم انايا لي غاتو ديالي. الا جربتوا غادي تعرفوا، غادي تلقاو الريزولتا نتوما بوحدكم ان شاء الله. ها نتوما ومن بعد كي خلطتوا، ومن بعد زدت الدقيق والخميره 8 غرام، حيت حنا عندنا فيها الدوبل. شديت معلقه تقريبا، درت معلقه صغيره ديال الخميره. فوالا نتوما شفتوا. هادو يصلح لكم دي غوسيت اللي عنده لي زانيفرسير ولا لي بوفي. انا ان شاء الله غادي نشارك معكم وصفات اخرين. دابا انا كندير لكم هادشي تقدروا تحطوه في لي بوفي ديالكم، في العراضات ديالكم، لان لي غاتو ماشي لا بدا يكونوا ديال اللوز باش يكونوا راقيين. يقدر يكون شي حاجه في المذاق اللي زوين في المذاق، فاش كتكون رطبه وتكون شي حاجه فين في المذاق
راه ديجا با مال. ماشي لا بدا يكون اللوز ولا يكون نو نو نو، يقدر يكون حامض، يقدر يكون الشوكولات، ولكن تكون شي حاجه فاصون زوينه وتكون عاطيه للعين، كتضرب على العين. مزيانه. تقدر تحطوهم في العراضه، في عراضات تقدروا تحطوهم عند ملي يجيو عندكم الضياف، زعما شي حاجه زوينه. وتقدر، ومني كنديروا انا كنديرهم دي كاري كيجيو زوينين في الحطه في ان بلاطو، كيجيو زوينين وراقيين. هانتوما غادي يعجبوكم ان شاء الله. من بعد عصرت 2 حامضات، كل حامضه جاتني فيها 4 كاس ديال العنبه. كيف درت نص كاس ديال العنبه ديال الحامض، عصير الحامض، وخويته بديت كنخلط، خلطت مزيان. ومن بعد زدت الدقيق، جاتني 120 غرام، جاتني فيها كاس ونص ديال الدقيق. خويته عليه وخلطت عاوتاني، ومعلقه صغيره ديال الخميره، حيت 8 غرام. حنا عندنا الخميره فيها خنيشه، فيها الدوبل، شي 16 غرام، 15 16 غرام. انا درت معلقه صغيره. جاتني لا كونسيستونس هي هذيك، الكاطو مزيان، ما طالع ما هابط، زعما مزيان. صافي هذيك. من بعد ها نتوما هي درت الدقيق كي قلت لكم وخلطته، ومن بعد ودرت سميتو لو مول. درت هذاك ديال القراصه. شوفوا نتوما المول اللي بغيتو ديروه داير، بغيتو ديروه ريكتانغولير، مستطيل، ولا اللي بغيتو ديروه. المهم دهنتو بالزبده والدقيق صافي. ودرت الخليط ديالي ودرتو في الفران كيطيب 25 دقيقه. ماشي شي حاجه بزاف. كيف الكاطو ديالكم ما كيطيب تقريبا دغيا. اولا ديجا فاش كتصاوبوه ما كيشد لكمش تقريبا شي ربع ساعه 20 دقيقه، وفي الطياب ديالو 25 دقيقه. الا كتشوفوا راه كنحط لكم دائما لي غاتو ساهلين وراقيين، وميم طون ما فيهمش، ما كيشدوش اليد بزاف. ماشي ديك لي بريباراسيون، ديك لي غاتو اللي كيشدوا الوقت وكلشي. الواحد يجلس يصاوب بزاف ويضيع بزاف الوقت، ولكن الريزولطا صدقوني غزال بحالو. زيدوا على دوك الاخرين اللي حطيت لكم، كي قلت لكم سدوا عينيكم وصوبوهم، راه غادي يعجبوكم ان شاء الله. ها نتوما كي كتشوفوا لا كونسيستونس ها هي غادي تبان لكم ديال الكاطو. ومن بعد كي قلت لكم الدقيق سميتو لو مول قديته ووجدته صافي. خويت فيه سميتو الخليط وحطيت ودرتو في الفران. صافي 25 دقيقه ما كيفوتوش. ما فكرتوني ما كيطيبش. ها نتوما لو مول ها هو واجد. صافي هذيك درتو سخنت الفران قبل، ودرتو على 180 درجه 25 دقيقه. ها نتوما لو غاتو من بعد 25 دقيقه كي قلت لكم. نسيت ما قلت لكم هذه القضيه. لو غاتو ماشي كيتحمر من الفوق، كيتحمر من الجناب. ما كي صافي 25 دقيقه راه كيكون بيض، حيت غادي يتغطى ديك الساعات بلو سكر كلاص، ولكن راه طايب. غادي تشوفوا نتوما الجناب كامل راه غادي راه طايب. صافي هنا خرجته من لو مول، ودرتو في البابيو خليته يبرد. ها نتوما لو غاتو ها هو برد. من بعد شديتو رشيت عليه السكر كلاص وقطعت الجناب. من بعد درت دي كاري. حاولوا ديروا كاريات يكونوا قادين باش يعطيو يجيو زوينين في الشوفه وفي الحطه. صافي وديروهم في البلا ديالكم ديال بريزونطاسيون صافي. وها نتوما البلا ديالكم زوين صدقوني دي ريزولطا زعما نفس لكم. هاد لو غاتو كي داير بعدا هو الاول. لو غاتو كي كديروه في الطريف كديروه في فمكم كيدوب تبارك الله كيدوب وكي كيفاش نقول لكم. هو كريمي لداخل، كريمي وكيدوب. اون بلس كيكون واحد لو كونتراست ما بين الحامض والحلو، كيعطيو عرفتي شي حاجه رائعه. كنتمنى تجربوه وتكتبوا لي التعاليق ديالكم. زعما صراحه زعما ما فيهش المقادير كثيره الا شفتوا راه ما فيهش لا زبده لا زيت. فيه غير البيض وفيه الريكوتا موجوده كنظن موجوده.
واللي ما قدرش على ما عندوش يوغورت زعما ما عندوش يوغورت سميتو يوناني، راه يدير جوج دانونات تقريبا، المهم يكون 250 غرام ديال دانون مسوس، راه لو ريزولتا غادي يكون كنظن حتى هو رائع، غادي يكون بحالو، لان دانون ماشي لابد يكون يوناني كنظن. سميتوش اللي بغيت نقول لكم، هانتوما لي بلا ديالي كي كنقول لكم دي بلا زويونين، وهانتوما كتشوفوا راه كنعطيكم دي غوسيت اللي كنديرهم في داري، اللي كنجربهم في داري، جربتهم واش كيف كنديرهم دائما. العراضات ديالي دابا بحال دابا جايين عندي واحد جوج صحابات كيف هادشي اللي سميتو صوبت عصائر، غادي نحطهم لكم المره الجايه ان شاء الله. غادي دابا حطيتهم في الثلاجه كيبردوا حيت شويه وغادي يجيو صحاباتي، مي غادي نحطهم لكم ان شاء الله المره الجايه. عندي واحد الدبانه تما كيدور عليا بحليت الشرجم كيف هي اللي نيرفاتني. بون كي قلت لكم هاد لي غاتو كنحط الى رديتو البال شوفوا طلعوا على دوك لي غوسيت اللي ما شافهمش ديال لو فوندون لي مويل اللي حطيتهم، شي حاجه رائعه وكتعطي في العين. كتمنى تدعموني وإلا عجبوكم لي غوسيت وتعطيو لي واحد السينيال بالراه زعما عاجبينكم لي غوسيت ديالي، نقدر نزيد باش تعموني نزيد دعموني باش نزيد لقدام ان شاء الله، وتحطوا لي لايك وديروا ابوني الى هادشي اللي كندير كيعجبكم وزعما كيستحق المشاهده وكيستحق المشاركه. ومرحبا بكم معايا. ان شاء الله غادي ندير دي بلا اخرين، غادي ندير لي بات، غادي ندير عطا الله لي غوسيت، غادي ندير لي بات في الشكال، غادي نحط لكم لي لازانيا، نحط شحال من حاجه زوينه. وكنتمنى كنتمنىكم تشاركوا هاد لي غوسيت وتديروهم، غادي يعجبوكم بزاف ان شاء الله. هانتوما لا بريزونطاسيون فينال اللي درت اليوم في العشيه. جايين عندي واحد جوج صحاباتي، وجدت هادشي وان شاء الله غادي نشارك معكم لي ماكارون ان شاء الله. نمشي سالاو ليا دابا لي مزاموند، غادي نعاود عاوتاني نشريهم ان شاء الله، وغادي نشارك معكم لي صالي ان شاء الله. وكنتمنى الدعم ديالكم ونزيد. غادي نحط لكم حتى لي بريزونطاسيون، نحط لكم لي ديكوراسيون ان شاء الله، ونحط لكم هنا نيت درت دي بواسون حيت سخون عندنا الحال هنايا، درت سميتو غادي نشاركهم معكم. سميتو عصائر جديده ان شاء الله بالترموميكس بلا ترموميكس ان شاء الله، وغادي نشارك معكم الجديد ان شاء الله. والى عجبوكم هذا ما تنساوش تدعموني ان شاء الله.